إذا عندنا اف دو إكس كتساوي إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد. إذا دي دو إف كتساوي مهما يكون إكس ينتمي إلى إر جوج إكس، يعني ما بداخل الجذر اللي هو جوج إكس ناقص واحد، جوج إكس ناقص واحد أكبر من أو يساوي زيرو، بمعنى خصو يكون عدد اللي هو موجب. إذا جوج إكس ناقص واحد أكبر من أو يساوي زيرو، يعني إكس أكبر من أو يساوي واحد على زوج. وبالتالي دي دي اف ديالنا هي كالتالي: دي دي اف تساوي من واحد على جوج ديال بليس لانفيني. إذا الدالة معرفة من واحد على جوج جيسكا بليس لانفيني. إذا ننتقل للسؤال رقم جوج اللي هو كالتالي: أدرس الفروع اللينية، أو لا قبل ذلك نحسب النهايات. ننتقل للسؤال الموالي اللي هو أحسب ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس. إذن ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد. بطبيعة الحال إلا جينا حسبنا هاد النهاية هادي بشكل غير مباشر، تعويض مباشر، عطينا شكل غير محدد بليس لانفيني موال لانفيني فورم انديفيني. إذن خصنا نشوفو من إحدى الطرق المعتادة من أجل حل أو تحديد نهاية الدالة عند بليس لانفيني. ناخدو كطريقة أولية نعتمدو عليها بليس لانفيني. إلا خدينا هنا إكس وعملنا هنا بإكس أو كاري، عندنا القيمة المطلقة دإكس جذر هنا زوج على إكس ناقص واحد على إكس كاري. هكذا عندنا ليميت دو إكس هنا طونكو إكس تون فيغا بليس لانفيني. إذا لا فالور أبسولي أو القيمة المطلقة ديال إكس هي نفسها. إذا غنعمل بإكس هاد المجموع، تجيني هي واحد ناقص جذر دو سيغ إكس موان أن سيغ إكس كاري. من بعد دابا كحل نهائي، إلا درنا هنا بليس لانفيني هي زيرو، هنا هي زيرو، إذا شتبقى لنا هي بليس لانفيني. بليس لانفيني هنا واحد ناقص زيرو، بطبيعة الحال هي واحد، في بليس لانفيني هي بليس لانفيني. وبالتالي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا بليس لانفيني. إذا ننتقل للسؤال رقم زوج واللي هو كالتالي. إذا السؤال رقم زوج: أدرس الفروع اللانهائية. إذا الفروع اللانهائية كنطلقوا لهم من النهايات اللي حسبنا. حنا لدينا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس، هذا سبق لنا جاوبنا عليه في السؤال رقم واحد، كتساوي لنا هي بليس لانفيني. إذا مباشرة ننتقل نحسب، ملي كيكون عندي هاد الحالة هادي ديال ما لا نهاية كتعطي من لا نهاية، نحسب إف دو إكس على إكس. إذا غتعطيني ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني، ونعوض الدالة بالقيمة ديالها وكلشي مقسوم على إكس، دونك هي إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد. فيما سبق عملت بإكس، إذا نحط التعميل لا داعي باش نعاودو مرة أخرى. دونك بليس لانفيني حصلت على إكس عامل لواحد ناقص جذر زوج على إكس ناقص واحد على إكس أس اثنان قسمة إكس هادي. إذا إلا اختزلت هنا إكس مع إكس شنو غنبقى الباقي؟ بقى لنا هي ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال واحد ناقص جذر جوج سيغ إكس ناقص واحد على إكس أس اثنان. إلا جيت هنا عدد على ما لا نهاية زيرو زيرو، إذا عطينا ليميت دو إكس، ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كتساوي واحد. وهنا ميخرج لنا عدد حقيقي، إذا خصني نزيد نحسب أو نحدد ما يلي. نحدد
ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس ناقص واحد إكس اللي هي ناقص إكس. دونك عطيني ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد ناقص إكس. عدد إكس تجمع إكس هنا تبقى لنا ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني هي ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد. إذن ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس ناقص إكس تساوي، جينا هنا بليس لانفيني ويطلق لنا مع الناقص تولي لنا هي موان لانفيني. إذن في هذه الحالة هذه الفرع اللانهائي اللي يمكننا نقولو كاينة. إذن سي دي اف أو المنحنى اف يقبل فرعا شلجميا تجاه المستقيم إكريك كيساوي إكس. إكريك كيساوي إكس يعني هاد إكس ديال هاد العدد هذا بجوار بليس لانفيني. نحاول نكملو هنا سؤال 3. أدرس 3 ألف أدرس قابلية الاشتقاق على يمين واحد على جوج. كأول خطوة نحدد الصورة ديال واحد على جوج في الدالة اللي غتعطينا هي واحد على جوج. إذا نجي تاني خطوة خصني نحسب ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على جوج بليس يعني على يمين واحد على جوج ديال إف دو إكس ناقص إف ديال واحد على زوج على قسمة إكس ناقص واحد على جوج. إذا ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على زوج على اليمين. هنا إكس نحاول نوحد المقامات تجيني هي إكس ناقص جوج إكس ناقص واحد على جوج. كذلك هنا نعوض الدالة والقيمة ديالها اللي هي إكس ناقص جذر إكس جوج إكس عفوا ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد على زوج. إذن ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على جوج على اليمين. عندنا هنا زوج إكس ناقص واحد على جوج. عندنا هنا نوحدو المقامات تجينا هو المقام واحد هو اثنان. كذلك جوج إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد ناقص واحد. نختزل اثنان مع اثنان. إذن يبقى عندنا كحل أخير ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على جوج اليمين. بعد ما اختزلت اثنان مع اثنان بقى لنا هنا اثنان إكس ناقص واحد لا اثنان إكس ناقص واحد ناقص جذر اثنان إكس ناقص واحد. نحاول نهرس الكسر ديالي بطبيعة الحال. تجيني هي إكس تؤول إلى واحد على جوج على اليمين. تجينا هنا اثنان إكس ناقص واحد على اثنان إكس ناقص واحد ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد على اثنان إكس. ونقدر ندير هي اثنان إكس ناقص واحد أس اثنان. لماذا؟ لأن عندنا واحد على جوج على اليمين يعني قيمة كياخد القيم اللي هي موجبة، وبالتالي بسهولة ندخل عليه الجذر والأس اثنان. تابعوا. إذن جوج إكس مع جوج إكس غتعطينا واحد يعني إكس تنفيغ واحد على جوج اليمين واحد ناقص جذر
بطبيعة الحال تختزل، تجينا هي جوج إكس ناقص واحد. إذن واحد على جوج هي واحد على جوج اللي هي واحد، ناقص واحد هي زيرو، وزيرو بليس إذن هي بليس لانفيني. إذن هنا نحصل على بليس لانفيني، ومع الناقص تولي لنا هي موان لانفيني، وعدد ناقص ما لا نهاية بطبيعة الحال هي ما لا نهاية. يعني ليميت دو إكس تؤول إلى واحد على جوج اليمين ديال إف دو إكس ناقص إف ديال واحد على جوج لا إكس ناقص واحد على جوج كتساوي لنا موان لانفيني. وبالتالي إف غير قابلة للاشتقاق على يمين واحد على جوج. سؤال 3 باء، بين إشارة إف بريم دو إكس هي إشارة إكس ناقص واحد. إشارة إكس ناقص واحد. إذن خصنا أول حاجة نعرف نحسبو شنو هي إف بريم دو إكس. إذن نحسب إف بريم دو إكس شنو هي، ولا نحدو القيمة ديالها. إف بريم دو إكس عندنا حنا لدينا إف دو إكس كتساوي هي إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد. يعني إف بريم دو إكس تساوي واحد بريم إكس بريم هي واحد، إذن ناقص جذر، يعني جذر جوج إكس ناقص واحد بريم هي جذر جوج إكس ناقص واحد، هنا جوج إكس ناقص واحد بريم الاشتقاق ديالها. يعني إف بريم دو إكس تساوي واحد ناقص جوج إكس ناقص واحد، هنا غتبقى لنا الباقي هو جوج، غنقد نختزل زوج مع جوج، إذن وبالتالي تجيني إف بريم دو إكس تساوي وحدنا المقامات هنا، ولا من بعد واحد المقامات ناقص واحد على جذر جوج إكس ناقص واحد. نحول واحد المقامات هنا، إف بريم دو إكس تساوي جذر جوج إكس ناقص واحد ناقص واحد على جذر جوج إكس ناقص واحد. هنا كتبان مازال ما بايناش، ولكن يمكن لي نزيد نبسطها أكثر. باش نبسطها أكثر نحاول ندير مرافق ديال هاد العدد هذا. إذن هنا جذر جوج إكس ناقص واحد عامل لجذر جوج إكس ناقص واحد زائد واحد، مرافق لهاد العدد. هنا إلا درت المرافق غتجيني هي جوج إكس ناقص واحد ناقص واحد. إذن جينا إف بريم دو إكس تساوي هي جوج على إكس ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج، نعمل بها إذن تبقى لنا هنا ناقص واحد على جذر جوج إكس ناقص واحد عامل لجذر جوج إكس ناقص واحد زائد واحد. وبدا نكون درت إف بريم، والشكل يمكنني أو يساعدني بسهولة من دراسة إشارة إف بريم دو إكس. إذا نحاول دابا ندير دراسة الإشارة، دراسة إشارة إف بريم دو إكس. هنا جذر جوج إكس ناقص واحد أكبر من أو تساوي زيرو لكل
إكس من دي دو إف من مجموعة تعريف. كذلك عندنا جذر جوج إكس ناقص واحد زائد واحد أكبر، هذه قطعا من زيرو لكل إكس من دي دو إف من مجموعة التعريف ديال الدالة. وبالتالي إذن لاحظ معايا هنا عندنا هذا موجب، هذا موجب، موجب موجب. إذن غتبقى لنا إكس ناقص واحد هي اللي غتحكم لي في الإشارة ديال إف بخيم دو إكس. وبالتالي إشارة إف بخيم دو إكس هي إشارة إكس ناقص واحد. هكذا غنكون بينت بلي إشارة إف بخيم دو إكس هي إشارة إكس ناقص. إذا نضع جدول التغيرات ديال الدالة إف. عندنا إف بخيم إشارة إف بخيم دو إكس حسب ما سبق هي إشارة إكس ناقص واحد. إذا نجي ندير جدول التغيرات ديالي هنا بهذا الشكل هذا. إكس ناقص واحد إف بخيم دو إكس و إف دو إكس. إذا الدالة معرفة عندنا من واحد على جوج حتى بليس لانفيني. هادي هي واحد كتنعدم في واحد، واحد بصح محصور بين واحد على جوج و بليس لانفيني. إذا هنا كتنعدم. إشارة إكس موجبة، هنا سالبة، موجبة إذا سالبة. غنعاودوها هنايا. دونك تناقصية تزايدية. عندنا الليميت ديال بليس لانفيني اللي سبقنا حسبناها فيما سبق اللي هي بليس لانفيني. غنحسبو هنا الصورة ديال واحد في الدالة، الصورة ديال واحد في الدالة عطينا هي زيرو، وهادي ديجا حسبناها اللي هي واحد على جوج. إذن سؤال 3 د اعطي المعادلة ديكارتية للمماس في النقطة التي أفصلها 5. إذا عندنا الصيغة العامة ديال المعادلة ديكارتية ديال المماس كتكتب على الشكل التالي. دائما كنحاولو نكتبوها بهذا الشكل هذا كخاصية. إكريك كتساوي إف بخيم ديال 5 اللي هو الأفصول عامل ل إكس ناقص 5 زائد إف ديال 5 الصورة د العدد 5. إذا حاول عندنا إكريك كتساوي عندنا الصورة ديال إف بخيم دو 5 اللي هي جوج على 3 كنحسبوها في الدالة ديالنا هادية عامل ل إكس ناقص 5 زائد إف ديال 5 هو العدد زوج. إذا إكريك تساوي، نحاول نشرح هنا بسط أكثر، على 3 إكس ناقص زوج مضروبة في 5 اللي هي 10 على 3 زائد 2. إذا إكريك تساوي جوج على 3 إكس. نقدر نوحد المقامات هنا تجيني هي ناقص 4 على 3، لأن 3 في جوج هي 6 ناقص 10 زائد 6 هي ناقص 4 على 3. إذا إكريك تساوي نقدر نعمل بجوج عامل ل إكس، جوج على 3 عامل ل إكس ناقص جوج. وهذه هي معادلة المماس. إذا نحاولو ننشئ سي دي إف، نحاول نديرو واحد منحنى توضيحي فقط. إكريك إكس ناخدو هنا واحد زوج، واحد هنا زوج، كذلك ناقص واحد
ناقص جوج ainsi de suite ناقص واحد ناقص زوج إي نجي. عندنا حسب جدول التغيرات ديالنا من واحد على جوج، ناخدو هنا النقطة اللي هي واحد على جوج، الصورة ديالها كذلك هي واحد على جوج. إذن هنا كيتقاطعو نقطتين. إذن عندنا الصورة ديال واحد اللي هي زيرو اللي هنا. إذن من واحد على جوج حتى لواحد تناقصي، ومن واحد جيسكا بليس لانفيني تزايدي. إذن السؤال 5 أ بين أن جي تقبل دالة عكسية على المجال واحد بليس لانفيني. الشرط الأول هو الاتصال. بما أن اف دو إكس كتساوي جي دو إكس، والدالة اف متصلة على المجال واحد بليس لانفيني، لأن اف معرفة على واحد بليس لانفيني، وكل دالة تكون متصلة على مجموعة تعريفها، وبالتالي فإن جي متصلة على واحد بليس لانفيني. إذن الشرط الأول اللي هو الاتصال جاوبنا عليه. نمشيو للشرط الثاني. لدينا اف تزايدية على المجال واحد بليس لانفيني، ومنه فإن جي تزايدية على واحد بليس لانفيني. إذن الشرط الأول اللي هو الاتصال تحقق. الشرط الثاني اللي هي الرتابة تحققت. إذن بكل بساطة دابا وبالتالي من بعد ما كيتحققوا الشروط، وبالتالي فإن جي تقبل دالة عكسية من واحد حتى بليس لانفيني نحو مجال اللي هو جي. عندنا الدالة تزايدية، إذن غيساوي لنا هو الصورة ديال إذن اف ديال واحد والليميت ديال إكس دونك فيغا بليس لانفيني ديال اف دو إكس. إذن يساوي الصورة ديال واحد إلا حسبناها الدالة ديالنا. إذن الصورة ديال واحد هي زيرو، و ليميت بليس لانفيني سبقنا حسبناها اللي هي بليس لانفيني. إذن السؤال 5 تحقق أن جي دي إكس كتساوي جذر جوج إكس ناقص واحد أو كاري على جوج. إذن نحاول نشرو هنا باستعمال متطابقة هامة. إذن أو كاري عطينا هي جوج إكس ناقص واحد ناقص جوج جذر جوج إكس ناقص واحد زائد واحد تكامل على واش مقسوم على زوج. إذن جي دو إكس تساوي نديرو جوج إكس ناقص واحد زائد واحد بطبيعة الحال اللي هي زيرو. إذن غتجيني ناقص جوج جذر جوج إكس ناقص واحد على زوج. إذن إلا عملت هنا بجوج وغنختزل غتبقى لنا اللي هي جذر جي دو إكس كتساوي إكس ناقص جذر جوج إكس ناقص واحد كتساوي لنا هي إف دو إكس. وبالتالي حنا تحققنا من جي دو إكس كتساوي الجذر جوج ناقص واحد الكل أو كاري على زوج. إذا نمشيو للسؤال الموالي اللي هو كالتالي.
إذا سؤال 5 جيم واحسب جي موان زان دو إكس. إذا إلا خدينا جي موان زان دو إكس كتساوي إكريك، حيت إكريك تنتمي إلى المجال اللي هو 1 بليس لانفيني، هذه تكافئ ماذا؟ تكافئ جي ديال إكس كتساوي جي د إكريك، بحيث إكس تنتمي إلى المجال 0 بليس لانفيني. إذا هنا نحاول نكمل. إذا تولي لنا هنا قلنا إكس، إذا فيما كانت شي عدد غنعوضو باش بإكريك، فيما كانت شي إكس غنعوضو بإكريك. غتجيني هي 1 على 2 عامل لي جذر 2 إكريك ناقص 1 ناقص 1 أس 2 اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إكس. إذا دابا المطلوب شنو هو؟ نحدد القيمة ديال العدد إكريك. إذا القيمة ديال العدد إكريك خصني نلقاها شحال كتساوي. هنا غنولي نمشي مرحلة بمرحلة. جذر 2 إكريك ناقص 1 ناقص 1 أو كاري كتساوي لنا جوج الطرفين كيساوي جوج، غتولي لنا هي 2 إكس. إذا دابا غنحاول نتخلص من الأو كاري. إذا جذر 2 إكريك ناقص 1 ناقص 1 تساوي هي جذر 2 إكس. لماذا؟ في هذه الحالة لأن إكريك تنتمي إلى المجال اللي هو 1 بليس لانفيني، وبالتالي دابا تصبح عندنا جذر 2 إكريك ناقص 1 تساوي جذر 2 إكس زائد 1. إذا تخلصنا من هذا العدد 1 رجعناه لهنا، يعني إذا 2 إكريك ناقص 1 تساوي نرفع هادو أو كاري باش تخلص من الجذر. هنا هي 1 زائد جذر 2 إكس الكل أو كاري. نحاول يعني 2 إكريك كتساوي لنا هي 1 زائد جذر 2 إكس أو كاري، وهاد واحد غنديرو نضيفو هنايا. إذا 2 إكريك وصلنا لهاد النتيجة هاد اللي هي 1 زائد جذر 2 إكس أو كاري زائد 1، يعني إكريك تساوي هنا على 2 يعني 1 زائد جذر 2 إكس أو كاري زائد 1، وبالتالي جي موان زان دو إكس تساوي 1 زائد جذر 2 إكس أو كاري زائد 1 قسمة 2. وهذه هي الدالة العكسية تم التحديد ديالها.